السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ تكونوا بخير. النهارده حابه اعرض عليكم 3 افكار للمايكرويف عشان تستغلي المساحه اللي هو واخدها على الرخامه او على ترابيزه المطبخ. بس قبل ما اقول يا ريت ما تنسوش اللايك والشير للفيديو، ولو اول مره تشوفيني يا ريت تشتركي في القناه فضلا وليس الزاما. يا رب قناتي تبقى عجباكم باذن الله، والفيديو ده كمان تستفادوا منه. انا في بيت مامتي، حابه اقول لكم هي استغلت المساحه بتاعت الرخامه ديت ازاي. بصوا الترابيزه كلها ما عليهاش اي حاجه. كان لما جابت الميكرويف كان الميكرويف واخد تقريبا 3 ارباع الرخامه، فكان في حته صغيره بس اللي بنتحرك فيها. عملت ايه بقى؟ جابت الحداد، اخد لها المقاس اللي هي عايزاه، وعمل لها زي ما انتم شايفين كده، ده كله حديد، وعشقه لها ثبته لها في الحيطه. وبعد كده النجار جه عمل الخشب ده، وعلى اساس انه يتحط عليه الميكروويف ويبقى مرفوع كده وينفع يتفتح الباب ويتقفل، عشان كان هيبقى جوه الحديد فما كانش هينفع يتفتح ويتقفل الباب. فعملنا الخشب ده ورفعنا بيه عشان يتحط عليه الميكروويف ويبقى مرفوع كده لفوق. وبكده بصوا رخامة فاضية خالص ما عليهاش غير الكتل وخلاص، وممكن تشتغلي عليها بقى زي ما انت عايزة. ده اقتراح قلت اعرضه عليكم من عند مامتي، للناس اللي هي عايزة تستغل مساحة الميكروويف، المساحة اللي واخدها الميكروويف على الرخام. ده اول حاجة. تاني حاجة بقى عندي انا في البيت، زي ما انا وريته لكم في الفيديو بتاع اصغر مطبخ، وقلت لكم انا المساحة ديت انا عايزة استغلها وهقول لكم هستغلها ازاي. في اقتراحين ممكن تستغلي بيهم المساحة. بدل ما تجيبي الحداد وتكلفي نفسك قوي، لان طبعا الحديد هيبقى مكلف، ممكن تجيبي القطعة ديت، بيبقى قدامها قطعة تانية وبتتثبتوا بشنيور، بالمسامير بشنيور كويس في الحيطة ديت. انا جايبة المتر، بيبقى العمود كله 2 متر ب20 جنيه، مش غالي. وبعد كده بتحطي بقى اللي هو البتاع اللي بتركب فيه عشان يتحط عليه الرف، ده بيبقى فيه اطوال منه، مقاسات منه، وتحطي رف عليه وتبتدي بقى تحطي الميكروويف عليه. الموضوع كله مش هيكلفك تقريبا 30 جنيه، وبترفعي الميكروويف على الحيطة، رف كده على الحيطة، وخلاص استغليتي المساحة بتاعت الميكروويف انك فضيتي الرخام. ده الاقتراح التالت اللي بقى عندي، ان انا جبته الستاند بتاع الميكروويف. استاند كده انا جبته زي ما انتم شايفين كده، بيتفتح ويتقفل، يعني ممكن يتوسع ويتضيق، بيديكي مساحة. حطيت عليه اول دور الخلاط، وكانت المطحنة ديت ما كنتش عارفة احطها فين، فحطها كانت فوق فحطيتها اهي جنبهم. وفي دور كمان بقيت احط عليه اي حاجة تانية لو انا محتاجة اي حاجة احطها فوق. بس انا اهوت انا هحط علبة، دي انا عاملة فسيخ. علبة الفسيخ طبعا انا ما كنتش عارفة احطها فين، كان مسيرها برضو على الارض، ومع ان الارض مش مستحملة اي حاجة فقمت حطها فوق كده بعيد عن اي ايد. وحطيت كمان المناديل بتاعتي فوق جنبها. زي ما انتم شايفين كده استغليت المساحة، بدل من رفين كمان. اهوت انا بعدل بس العلبة، انا كنت شايلة كل حاجة وقلت اوريها لكم على الطبيعة اهوت. وحطيت جنبها المنديل، بكرة المناديل بتاعت المطبخ. هنا في جنبها كمان علاقات زي ما انتم شايفين كده، ممكن تعلقي فيها اي حاجة. انا معلقة فيها الفوطة بتاعت المطبخ اللي بمسح ايدي فيها كل شوية، بحبها قوي الفوطة ديت. زي ما انتم شايفين كده المساحة استغلت. انا كنت بفكر ان انا اجيب الميكروويف احطه الدور التاني، عشان المساحة بتاع اللي واخدها على الرخامة افضيها كده واحس ان الرخامة كبرت. لسه هجرب الموضوع ده وهشوفه ينفع ولا ما ينفعش. انا عرضت عليكم النهاردة 3 افكار لاستغلالك لمساحة الميكروويف اللي واخدها على الرخامة، عشان تقدري تتحركي على الترابيزة بتاعتك براحتك. يا رب يكون الفيديو افادكم. شكرا ليكم، باي باي.